6 مليون نازح وخسائر ب 175 مليار دولار، دي تكلفة واحد من أكبر الأعاصير تدميرا في التاريخ. إعصار ميلتون، إيه اللي بيحصل في أمريكا دلوقتي؟ وإيه سبب الإعصار ده؟ وإيه كمان مستوى الخطر اللي ممكن يوصل له لو كمل كده؟ وكمان إيه هي الكوارث الاقتصادية على أمريكا لو كل ده تم؟ كل ده هنحاول إننا نجاوب عليه سوا النهاردة. أنا محمد البحراوي، وتعالى نشوف الرابط. علشان نفهم بالظبط ايه اللي بيحصل دلوقتي، خلينا نبدا مع اللي نشرته وكاله الاسوشيتد بريس، ووصفها للاعصار ده بانه اسوا اعصار ضرب فلوريدا من 100 سنه. اعصار ميلتون هو اعصار مداري من الدرجه الخامسه، وده معناه انه شايل رياح عنيفه جدا سرعتها بتوصل ل 165 ميل في الساعه، يعني حوالي 270 كيلو متر. وده طبعا جاي بعد اسبوعين بس من تعرض الولايه لاعصار هيلين المدمر، واللي كان 4 درجات فقط مقارنة بالخمس درجات بتوع إعصار ميلتون. إعصار هيلين غرق الشوارع والبيوت وتسبب في دمار كبير جدا، ده بالإضافة لوفاة 227 شخص وقطع خدمات الكهرباء والإنترنت، وده بحسب اللي نشرته CNN، وهو بالظبط اللي بيتكرر مع إعصار ميلتون. ولكن الموضوع هنا أخطر بكتير. أولا، إعصار ميلتون أقوى من إعصار هيلين، والكارثه الاكبر بقى هي المناطق اللي لسه متضرره من اعصار هيلين، واللي بنتكلم انه حصل بس من اسبوعين. دلوقتي اعصار زي ميلتون هيكون دمار عليهم. كاثي بيركنز، ودي مديره اداره الطوارئ في المقاطعه، خرجت وحذرت السكان بلهجه شديده الخطوره، وقالت لهم كل اللي اتضرروا من اعصار هيلين، الاعصار الجديد ده هيكون ضربه قاضيه، اخرجوا من بيوتكم حالا. لكن علشان تدرك معايا مدى الرعب، بعدها بساعات بس خرج المسؤولين واعلنوا ان الوقت فات خلاص، واي حد فضل قاعد في المكان يحاول ان هو يستخبى قدر الامكان. لكن حتى الناس اللي هي قررت تهرب، الموضوع ما كانش سهل عليهم. وكالة الاسوشيتد بريس نقلت عن نازحين صعوبة الخروج من المقاطعة، وخصوصا ان منطقة خليج تامبا وفلوريدا عبارة عن شبه جزيرة ليها طرق محددة للإخلاء، والطرق دي ممكن تتقطع أو تغلق بعكس باقي الولايات اللي ممكن إنك تروح فيها سواء شمالا أو جنوبا بسهولة، وكمان من كذا طريق. وكل ده لو أضفنا ليه إغلاق 60% من محطات الوقود، هنلاقي نفسنا قصاد مشكلة صعبة جدا. موقع باور أوتج، وده موقع بيتتبع تقارير المرافق العامة في أمريكا بالذات، قال إن التيار الكهربائي انقطع عن أكتر من مليون منزل وشركة في فلوريدا، والكلام ده يوم الأربع اللي هو امبارح، زائد إن في أكتر من 125 منزل تم تدميرهم من قبل حتى ما الإعصار يوصل لليابسة. طبعا أوامر الإجلاء كانت لحوالي 3 مليون شخص أمريكي عايش في منطقة خليج تامبا، وكان واضح من البداية إن الموضوع في منتهى الخطورة، وده بحسب اللي نشرته الاسوشيتد بريس. جين كاستور، وهي عمدة تامبا، وجهت رسالة لكل سكان المكان عبر شبكة CNN، وقالت لهم إنكم لو اخترتوا إنكم تفضلوا في أي منطقة من مناطق الإخلاء فهتموتوا. طيب ايه هي خطورة اعصار زي ميلتون ده؟ اخطر حاجة عندك هي قوة الاعصار نفسها. طبعا ميلتون ده اعصار مداري من الدرجة الخامسة زي ما قلنا، يعني لو انت قاعد في بيتك كده ممكن يشيلك يرميك بره البيت ويكسر عليك ابواب البيت كمان، ده حتى ان هو ممكن يخلع البيت نفسه في احيان معينة. لكن في ظاهرة تانية في غاية الخطورة برضه بتصاحب الاعاصير المدارية اللي بالشكل ده، وهي تراكم وتعاظم الامواج. الامواج دي ممكن تستمر في التراكم ويوصل ارتفاعها لاكتر من 15 قدم، وهنا تقدر ان هي تغمر المناطق الساحلية وتعمل فيضانات زي ما حصل في اعصار ايبان من سنتين. خلي بالك ان اعصار مدمر زي ده اكيد ليه توابع اقتصاديه كارثيه. صحيفه CNN الاقتصاديه نقلت توقعات محللين في شركه جيبرز، واللي توقعوا ان اعصار ميلتون لما يضرب فلوريدا هيتسبب في خسائر اقتصاديه كبيره، واللي قدروها بعشرات المليارات من الدولارات. وده اللي بيأكده الصحفي الاقتصادي جيف كوكس في مقال نشرته CNBC، واللي بيقول فيه ان اعصار ميلتون اللي بيجي مره واحده كل 100 سنه اضراره بتكون ضخمه جدا،
وبتتعدى ال 50 مليار دولار، مع احتمال ارتفاع الرقم ده لأكثر من 175 مليار دولار في أسوأ السيناريوهات. وبيقول إنه عشان نفهم حجم الكارثة دي مش محتاجين غير إننا نرجع بالزمن سنتين بس، وده لما ضرب إعصار إبان بالقرب من منطقة فورت مايرز في فلوريدا كإعصار من الفئة الرابعة، وتسبب وقتها في خسائر عدت ال 50 مليار دولار. الراجل بيقول كمان إنه عشان نفهم حجم الكارثة دي مش محتاجين غير إننا نرجع بالزمن سنتين بس، زائد إن الخسائر الاقتصادية قد طول شركات كبيرة جدا في أمريكا. وتعالى بينا نروح ليوم 8 أكتوبر اللي فات، وقت ما نشرت مجلة فوربس توقعات جولدمان ساكس بأن عمليات الإغلاق المتوقعة والاضطرابات اللي هيتسبب فيها إعصار ميلتون هتكبد إدارة المنتزهات في شركة والت ديزني خسائر بتتراوح ما بين ال 150 مليون دولار وال 200 مليون دولار. والتوقعات دي استندوا فيها للعواصف السابقة بما فيها إعصار إبرما واللي خسر الشركة حوالي 100 مليون دولار، والكلام ده كان في سنة 2017. خلي بالك من حاجة مهمة جدا، وهو أن عملية الإخلاء والنزوح الضخمة دي اتسببت في ارتفاع الطلب على البنزين. ده حتى كمان اللي عايزين يقعدوا في بيوتهم بدأوا برضه يخزنوا الوقود علشان يعرفوا يشغلوا مولدات الكهرباء في حالة لو تسبب الإعصار في قطع الكهرباء لمدة كبيرة. وهنا خدمة تتبع أسعار البنزين جاز بادي بتقول إن بعد ظهر يوم الأربعاء كانت النسبة 24.3% من محطات الوقود على مستوى الولاية ما فيهاش وقود، يعني ال 7900 محطة وقود اللي موجودين في الولاية في أكتر من 1900 محطة ما فيهمش بنزين. برضه صحيفة CNN بتقول كمان حاجة خطيرة جدا، وهي إن الأماكن اللي واجهت أوامر إخلاء إلزامية الوضع فيها كارثي. فعلى سبيل المثال في فورت مايرز والموجودة على ساحل خليج الولاية انقطع الوقود عن 70% تقريبا من المحطات بداية من ليلة يوم الاثنين، ده على الرغم من أن الحكومة الأمريكية قدمت بالفعل إجراءات واسعة لدعم المتضررين من الأعاصير. احنا بنتكلم عن انتشار الآلاف من موظفين الطوارئ والمعدات في المناطق المتضررة، ده غير أن وكالة إدارة الطوارئ الفيدرالية نشرت مواردها وقدمت مليارات الدولارات في صورة مساعدات لجهود الإغاثة والتعافي. بس على فكرة وعلى الرغم من كل ده من الواضح أن في غضب داخل أمريكا من المواطنين اللي شايفين ان الاهتمام ده مش كفايه. يعني عندك صحيفه ميدل ايست اي بتتكلم عن استياء بعض المواطنين على وسائل التواصل الاجتماعي، وده بسبب الدعم المالي الضخم جدا اللي بتقدمه الحكومه الامريكيه كمساعدات لاسرائيل في نفس الوقت اللي بتعاني فيه الولايات المتحده من كوارث طبيعيه زي اعصار هيلين واعصار ميلتون. وعاوزك تاخد بالك بقى من الحاجه اللي جايه دي قوي. السيناتور الجمهوري لينسي جراهام في لقاء ليه بيتكلم فيه عن اعصار هيلين فجاه كده تجاهل الحديث عن المصابين وقال لك اننا لازم نبعت سلاح لاسرائيل واللي هي محاصره بالاعداء من كل اتجاه. ده الراجل كمل كلامه وقال ان الكيان اسلحته قربت تخلص ولازم نبعت لهم اسلحه عشان يقدروا انهم يدافعوا بيها عن نفسهم، وساب المذيع في حاله من الصدمه والدهشه. في النهايه اللي بيحصل دلوقتي ده بيعتبر كارثه بكل المقاييس. اعصار ميلتون ده مش مجرد عواصف ورياح شديده وبس زي ما شفنا، لا ده بيهدد حياة ملايين البشر وممكن ان هو يتسبب في خسائر بشرية فادحة. الوضع الحقيقي مرعب وكل اللي نتمناه ان الناس تقدر تخرج بالسلامة من الوضع ده وربنا يستر على الجميع. قولوا لنا بقى هنا رأيكم، هل انتوا شايفين ان في وقت من الاوقات امريكا هتوقف دعمها للكيان علشان تنقذ به الولاية ولا مش هتعمل كده وتفضل تدعم الكيان؟ اكتبوا لنا رأيكم في التعليقات وكالعادة ما تنسوش اللايك وشيروا الرابط.